السلام عليكم الخوت، اش اخباركم؟ هانين كلشي بخير؟ اش تعاودوا؟ واليوم الخوت انا اليوم كاين ان شاء الله في واحد السوق اللي ربعت ولاد جرار. ان شاء الله غنبارطاجي معكم الخوت شوية من هذا السوق ان شاء الله. ولا ربعت ولاد جرار راكم عارفين الخوت اللي كاينه في طريق ازمور، طريق ازمور، سوق اسبوعي. ان شاء الله الخوت نبارطاجي معكم هذا السوق ان شاء الله، ونوريكم الجوطيه ان شاء الله. حتى انا غندخل ناخذ شي لعيبات من الجوطيه ان شاء الله، ونشوف الدنيا كي دايرة. وحشنا هذا السوق، شحال ما بقينا دخلنا ليه. وشكرا الخوت لل partage ديالكم، وشكرا les likes ديالكم، وشكرا للدعم ديالكم الخوت، شكرا لكم من القلب الخوت. يلا الخوت let's go، نمشيو للمهمه ديالنا ان شاء الله. واحد قراب، قول لي معاهم واحد. ها هو القراب ديالنا الخوت. وسير الله يحفظك، الله ينصرك. تبارك الله على المعلم ديالنا. اخويا. من المدينة منين؟ زول اخويا. سبت كزوله. تبارك الله على الناس اسفي كاملين. جميلة هي هذه والله، شي جميلة صغيرة وتكون زوينة وتكون شي جميلة جميلة. شحال دايرة؟ هز هز صبر، كم 130 درهم خلصنا 100 درهم. دابا انا جبت. دابا نشوف هادي. دابا هادي بغيت انا الجميلة. بغيت جميلة تكون بحال هادي. ثقيلة. بغيت الجميلة الاولانية. هي هذه مليحة، هذه طيابه. كبيرة بزاف هذه، تحزها في الصاك، نبغي نتريبي انا، فهمتي؟ هي هذه تريب ثقيلة ومليحه تمام. والخوت ما بغينا شي جميلة الخوت، ما عرفتش مين غناخذوا جميلة صغيرة ولا نطيبوا فيها. غنقلب على شي جميلة هنا ان شاء الله. ومعلم ما عندكش القوامل الصغار؟ ها واش الخوت غندبروا شي جميل هنا؟ هادي هي صغيرة. راه من هذيك راه ما هنا القوامل الصغار الخوت هنا. المقالي الخوت، القوامل واحد جميلة زوين. حتى القوامل تا هما دوك. خوت احنا وصلنا عند السيد اللي كيبيع داك الشبياس. ومول القادومه حتى هي لقيتها. ديال الصبر بالنوع حتى هو ب 400. عندنا الكوادر العتلات اي حاجة 400، الراطو اي حاجة 20 درهم. لا لا. الشمات كيف ب 400. ديك القادومه خويا ديال سميتو فين هي؟ القادومه اللي كتدخل بها 400. شوف فوراميطا ديال الشنيول ديال الليمون حتى هي ب 400. اللي بغى شي حاجة 400. المتروات هذه اللي كنقلب عليها انا ياك. كتمونطا الشيا. كلشي 400، كلشي 20 درهم، كلشي 20 درهم. عزل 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 عزل، اللي بغى شي حاجة 400، اللي بغى شي بياس 400. عندنا اللي كاين مليح 400، روبينيت بالنوع. هذا الكاويه ما كتمونطاش. اللي تا هو ب 400. راه اللي بغى شي بياس 400، اي حاجة 20 درهم. راه اللي بغى شي حاجة 400. عندنا البلاطه هي هذه 400، الكوادم العتلات كلشي 400. دي كريبو تا هو ب 400. عندنا زينة ديال الطرافيس ب 400، طوندور ديال الشوف 400، طوندور ديال كتولي بالا وكتولي قادوم. عزل اصاحبي اي خويا، عزل اللي بغيتي، عزل اللي بغيتي. مول العوته ديما عنده الجديد، والعوته ديما هذا غير كيتسخر على عيبات السلعة بابور. انا عزل كلشي 400، الطارق البولمان. شوف خوت الخدمة ديالها زوينة. 400 المحفظة السكر تا هو 400. شوف الصاك يا 400 السكاتور ديال كتمونطا ديال الصوير، كتمونطا ديال الصوير. 400 مليحة مليحة الخوت. عطونا الراي ديالكم واش ناضيه ولا ما ناضياش الخوت. 400 شرجوانات بالنواع تا هما ب 400. حتى الثمن ديالها؟ حتى هي بالنواع ب 400. الثمن ديالها 20 درهم الخوت، من راس 20 درهم، كلشي ب 20 درهم. اربعة دروي ديال الطوابل تا هما 400. البولا دوز فولت ديال الباتري بالخيط ديالها والنونكاس. خوت جينا لواحد مول البراهيم، واحد البراهيمه تبارك الله كي دايرة. شوف يا سلام، براهيمه ناضيه هادي، مليحة هادي ديال خرج ديها معاك ما مشيتي ديها معاك هاد البراهيمه هادي. وشحال المعلم؟ هو المعلم، هو معلم، هو معلم ديالنا، معلم ديالنا. واش شريف؟ البرمة كاملة، البرمة بشحال دايرة؟ البرمة وهادي 80 درهم كاملة وبجوجم. نحاول يا الخوته. شحال؟ وا معلم 80. لا. قرشو. 68 جمله. جملة. السوق اش داير السوق؟ سوق غالي اخويا. غالي. يا والله دير شي تاويل ديال الخير، الله يرحمنا من عنده. اسمع ديك الكلمه ديال. اسمع جا السوق غالي السوق. ها واحد تحيشه. يا سلام. بقى حدك تم حدك تم حدك تم حدك تم حدك تم حدك تما حدك تما. ما تجيش عندي، ما تجيش عندي، ها. ما تجيش عندي، الله يرحمك الوالد. هو راه تكي تكي تكي. جيب لي الموس، جيب لي الموس. تكي تكي. ها هو واحد. يا سلام. شحال داير الثمن ديالو اخويا هذا؟ لا خويا، 120. 120 الف ريال. اللي عنده شي اسبوع، اللي عنده شي طهاره، اللي عنده شي اسنان الحليب. اسنان الحليب. ولكن الخوت راه كاين الثمن اخويا. كاين. كنا واحد الوقت اخويا ما كناش كنسمعوا الثمن اخويا. ها 120 الف ريال الخوت، هذا 120 الف ريال. الرحبه ديال الاربعه. امولا وتوري. بارك الله على المعلم. ها هو معلم مول الشاه، بارك الله عليك. انت ديما كتكون في السوق، كتجي كل من البلاد مين؟ انا خويا 16. 16. تحيه لولاد 16 كاملين. الله يحفظك. مرحبا. اييه ها هو المليح ثاني الخوت. ها خوت نيت تمام. لا. ها؟ ولا بوحدو. ها؟ ولا بوحدو. شحال الثمن تا هو ديالو اخويا هذا؟ عطاونا فيه 86. 86 الف ريال. 80 الف ريال. من المرقد؟ هو من 16. من 16. تحيه للناس 16. قال لك 16 يسطي وبرشيد يداوي وكازا جمعات الكواوي. هذيك هذه. ها اما كاين الضحك والنشاط مع الخوت والخواتات. نشوف شفناج، ما عرفت فين كاينين شفناج. شفناج انا راه ولد المرقد ثاني. شفنا فين كاين شفنا؟ شدنا هذا بجوج، شدنا هذا بجوج. لا حشومه. هذا من الغنم ثم داخل ديال الغنم داخل. المليح الخوت المليح. ها هو تبارك الله على اللحيه، الله يعاونك. عندك المليح. والله. والله يدير شي تاويل ديال الخير، والله الا الله الله يدير شي سبحانه تاويل. وتعالى دير، الحمد لله. راه الوقت راه مزيان. واخويا الوقت ما باكا تبان لي ما مزياناش. علاش ما مزيانش؟ والتحولي كنا كناخذوا ب 50000 ريال ولا ناخذوا ب 120، 720 الف ريال. لا، الاسعار ارتفعت، كل شيء ما ارتفعت. وارتفعت وهذا غنرتفعوا حنا غنبقاو نرتفعوا. وراه قول لي الله يكون في العون، راه زادوا علينا في النخاله، زادوا علينا في الشمندر، ها. ما عرفتيش السبب منين اخويا؟ وما عرفناش منين. السبب راه من هنا خرجنا الطريق وما تبتناش. طب ما كاين لا طريق لا والو. شدوا المعقول اصحيبي، كل شيء غادي يتصلح. المعقول معقول هو بنادم يصلي ويدير شي حاجه بينه وبين الله سبحانه وتعالى. اما oui والكفر راه ما فيه جيوبه. واش شريف؟ والكفر راه ما فيه جيوبه، والكفر فيه جيوبه، ما فيه جيوبه. وانت انا كنت الحاولي كنسمعو ب 56 الف ريال ولا كنسمعو ب 120 الف ريال. انا الخوت واحد شفت عنده قال لي حوليه 75 الف ريال، 75 الف ريال. شي الحوليه كيديرها الخوت، والحوليه مصوصه مسكينه ما واكله والو. وتا النخال اش بان لك الفلاح؟ انت دابا فلاح، اش بان لك فاش؟ ها ما عرفتي كاينين شفناجات. ها يلا نضربوا الشفنج، يلا نضربوا الشفنجات قد الرويده. حنا وصلنا عند مول الشفنج الخوت، الشفنج الشفنج، تبارك الله على مول الشفنج. نضربوا الشفنج اليوم الخوت، نضربوا الشفنج. قهوه عامره. ولكن لا كنتي التمر صاحبي راه التمر ديال بصح، طلعوا تاكلوا التمر وطلعوا تشوفوا التمر. الناس العشاقه في التمر والناس الوكاله في التمر، واليوم كيلو ديال التمر. واش شفناش؟ 300 ريال كيلو ديال التمر، 300 ريال. بغينا شفنجات. كيعمل 300 وطلعوا تاكلوا التمر، التمر والحليب. ومول الشفنج تبارك الله عليك، راك ناضيه. واه. قال لك كل عندنا الناس القدام راه هما اللي كيزرعوا الشفنج، اما الدراري الصغار ولاو كيخرقوا. انا مولاتي الخوته ومعلم. واه. شي دريري دينا شي صغير الله يحفظك. التمر تجيب. والله. الناس الشقة التمر، الناس الوكالة، ناس سواقية، طلعوا تاكلوا التمر، طلعوا تاكلوا التمر. واش تريد؟ ومعلم شي دريري دينا شي الله يحفظك. ياك بخير هاني ليا مرحبا. ها البراد جا الخوت، ها البراد جا والشفنج باقي ما جاش. ها ديك الخوت ها هي. راجعوها. كيلو ديال التمر كيعمل 300، تمر اللي كيزيد في الدار، تمر اللي ماكله وقوه. كيلو ديال التمر كيعمل 300 ريال، ما خاصش 400. وخاصو شي كيلو ديال التمر 300 ريال. تمر اللي ماكله وقوه وجهد وقوه، التمر كيعمل 300 ريال. وخاصو شي كيلو ديال التمر كيعمل 300. التمر والجيب والصلاة والحبيب، ناس الشقة التمر، ناس الوكالة، ناس سواقية. سخون تا هو. الرويده ديال الموكشيه نارية. تاخذ 10 درهم ديال الحوت الخوت، 14 ريال غتمشي ان شاء الله. ما خاف دير خوت، ما خاف دير. تبارك الله على الخوت، راه كاين نشاط اليوم، شوت النشاط مع الخوت. حاجتي فكريني، واحد خالي كيموت على حاجتي فكريني، غنصيفط عليه اليوم، وهادي بخاطر خوالي ديال مراكش جديده. يا الحاج بشعيب، الحاج بشعيب، والحاج بشعيب. حاجتي فكريني، وهادي بخاطر النوينيين كاملين، النويني والنويني والنويني، داخل المغرب وخارج المغرب. الخوت احنا خرجنا من القهوة اللي كنا مريحين فيها، وكنشكركم الخوت. وهنا غيكون سال الفيديو ديالنا ان شاء الله، وكنشكركم الخوت على les likes ديالكم، على les abonnés ديالكم، وشكرا لكم بزاف بكم الخوت. وان شاء الله ما كاين الجديد ان شاء الله، وديما الجديد الخوت. يلا الخوت نخليكم وبسلام عليكم الخوت.